حاجة عاجبة. أنا باخد معاك. ليه قطع ليه؟ 300 قطع ليه طيب؟ قطع ليه طيب؟ قطع ليه؟ هو بقى بس عامل لك 50 اه. وبعدين عايز أي حاجة. يلا يا جماعة طب ليه كده؟ هتعملوا بعضكم، هتعملوا بعضكم. عيد ده أخوك؟ الامارات جوه اتبنت، بشوف حضرتك قد ايه ورؤساء الحي. ما انا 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 ما انا عارف خلص الموضوع بس حضرتك. انت المنطقه دي شفتك عامله ازاي؟ ايوه شفتك عامله ازاي؟ الاول تقول لنا ربنا الله ينور، وانا وقت المهندسه بتاعتي بتاعتي انا هشوف الهلال. واحنا هنشوف الهلال حضرتك يعني يا ريت. لا انا مش هقدر اتكلم فيها كتير. لا لا قلت لك انا ما بقولش كده لك، انا هي الاثنين انا مش هقول حاجه ثاني. ما فيش بس جالنا يا بيه معاه من 94 والله والله من 94 ما حد سأل فينا. كل ما اروح لرئيس حي يقول المنطقه مش تبعي والله فلوسنا ضاعت. اقول ايه؟ اقول ايه تاني اكتر من كده؟ قلت لك عليا الاثنين.